An Egyptian expert says that the Communist Party of China has been successful and realistic in leading China towards many achievements, noting that the CPC is working to realize common development for China and the rest of the world. الحزب الشيوعي الصيني في رأيي أفضل وصف له هو كلمتين فقط هما النجاح والواقعية. بمعنى الحزب الشيوعي الصيني أثبت خلال السنوات الماضية أنه ناجح بشكل كبير جدا، حقق نجاحات كبيرة على أرض الواقع بالنسبة للمواطن الصيني بشكل واضح، والواقعية تتمثل في أنه لا ينفصل عن المواطن البسيط الصيني، وإنما يعبر وبشكل كبير جدا عن طموحات المواطن الصيني البسيط. قد طرح أكثر من مبادرة منها مصير مشترك للبشرية جمعاء ونحو مجتمع صحي عالمي. هناك مبادرات كثيرة للرئيس الصيني، هذه المبادرات تصب في خانة رؤية الحزب الشيوعي الصيني بشكل محدد لتحقيق التنمية المتبادلة بين الصين وبين دول العالم المختلفة. الأطروحات التي طرحها الرئيس الصيني وهي أطروحات واقعية تتفق مع الواقع الصيني ومع ما يشهده الاقتصاد العالمي، خاصة في ظل التطورات والأحداث الصعبة التي يمر بها الاقتصاد العالمي الآن، إن هناك خصائص مشتركة بين الصين وبين الدول النامية. الصين دائما تنظر إلى هذه الدول، والرئيس الصيني عندما يطرح مبادرات يضع نصب عينيه الدول النامية بشكل كبير أكثر من أي دول أخرى، وهو يسعى دائما إلى تعاون الجنوب